السلام عليكم. هذا الفيديو لابن عمي. بحب اقول لك ابن عمك من هون من اسطنبول. المشكلة انه اذا بدي اعزيك بده مين يعزيني. انا بحسن بساندك لو اعرف يرجع ظفر من علي بالمال، والله ما انه كله برخص لك. لو نعرف بالسلاح، والله سلاحنا كله تحت امرتك ابن عمي. انت خسرت وردة، والله مو خسارة لك، قسما بالله خسارة للعساسنة كلها، خاص للعساسنة بالذات. انه خسارة انه اللي راح هو ابني وابن اخوي. هذا ابنك هو ابننا. ما بحسن. المشكلة انا امبارحة تحلفت يمين انه ما اطلع احكي، لانه اذا بدي احكي كلام كبير، اذا بدي احكي بحكي كلام كبير انا. فناس حلفتني انه ما اطلع احكي، انه اخصص دولة او غير دولة. انا بساندك بشغلة وحدة يا ابن عمي، ورب الكعبة اللي بتأمره انت نحن جاهزين له. ومن اسطنبول انا واخوتي ومالي وكله تحت امرتك، واللي بدك اياه بصير. وبحسن بساندك بشغلي ابن عمي. انا ابن عمك، شيال همك، دمي بصد عن دمك، دمي بصد عن دمك، دمي بصد عن دمك، دمي بصد عن دمك ابن عمي. هذا بحسن بساندك فيه. اذا ابنك راح مشان شوفة هالكرتونة، اذا راح ابنك مشان شوفة هالكرتونة، فابن عمك بقول لك نحن ما لنا بحاجة ابن عمي، ما لنا بحاجة هالكرتونة ابن عمي. اذا ابنك راح مقابل شوفة هالكرتونة ما منا اياها، ما منا اياها ابن عمي، ما منا اياها ابن عمي، ما منا شوفة هالكرتونة هي، ما منا اياها ابن عمي. بحسن بساندك باللي بحسن عليه، وهي اول انا، هي اول ابن عمي بساندك. اذا مفكرين بده يذلونا بهاي فما بدنا اياها ابن عمي، فما بدنا اياها، ما بدنا اياها ابن عمي.